बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह हम सूरह बकरा यानी पारा नंबर 1 की आयत नंबर 27 से अपना सबक शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी थोड़ी सी गुजारिश है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके और कुरान का इल्म दूर दूर तक फैल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना यनक़ुदूना अल्लज़ीना यनक़ुदूना अहदल्लाहि अल्लज़ीना यनक़ुदूना अहदल्लाहि मिन बअदि الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى
إلى السماء إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وهو بكل شيء عليم.